كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد على القناة ديالي المتواضعة اللي كنشارك معكم اي حاجة كتخص الحياة اليومية ديالي، كتلقاوها في اليوتيوب. اليوم قررت انني ندير لكم فيديو جديد، انني غادي نخرج للمول وغادي نمشيو نتقداو. كما كتعرفوا الدار ما بقاش عندي التقضيه، وقلت علاش ما نصورش معكم فيديو. يلا نوريكم ال outfit ديالي واجدين. اكثر حاجة عجبتني هي الماكياج، صافي وليت محترفه في الماكياج. لقيت خالتي كتسناني، هي اللي غادا توصلني بالطوموبيل. يلا اجي نخرجوا دابا. وصلنا للمول، بقى شي نص ساعة وغادي يقفل المول حيت تعطل. نمشيو للسوبر ماركت. على بركة الله، عاد الدنيا خاوية مزيان. انا ما عرفتش اول حاجة غادي نبداو بها شناهي. الخضرة غادي نخليوها هي الاخرى. عرفتوني خالتي هذا الدجاج. تشري شري من congelé، تشري نديرو كسكسو. هنايا كاين الدجاج واللحم. انا كنبغي غير الصدر ديال الدجاج. هذا كيعجبني، كنديرو توست مع البيض. غادي ناخذ هذا. صحي مزيان، تقطعيه ديريه. هذا شوفوا هادو كيعجبوني، عرفتي كنديرهم مع الطوست كيجيني ساهل، غير دجاج وكنشدو كنقليه، لا هو ولا الفريك. لا ما كنشربش القهوة. ودابا غادا ناخذ طون، صراحة كيسهل عليا المأموريه، كنسلق غير الرز نخلطه مع الطون والفرماج وكناكل. ما عرفتش خالتي اش من طون زوين، قالت لي خالتي هذا زوين معتبر، هذا هو اللي ناخذه. خديت حتى هاد الشكلاط، قالت لي خالتي راه زوين، كتعجبني مع الحليب. كتجي زوينة. كنديرها مع الماء سخون والحليب. كتجي زوينة. 17. ناخذ هاد. شوفوا البنات كيسحب ليا غير صغير، راه كبير بزاف. شوفوا شفتوا شحال كبير. هاد العصير البنات صحي زوين، كانت الطبيبة نصحت خالتي باش انها تشربو، وزوين بزاف، وجابتو ليا واحد المرة، عرفتي ما تسخيش تشبعي منه. خديت حتى البيض هذا ديال المزرعة، كيبيعوا البيض ديال البيض، كيبيعوه في القراعي، البيض ديال البيض بوحدو. كتقدري تقطعي بحال الشاورما، كتقطعي رقيق رقيق وكديري معاه ياغورت زبادي، وكديري معاه التوابل وكتقلي كتقلي، وعاد كتشديه كديريه هنايا بحال الشكل ديال الشاورما، عاد كديري عليه هذيك اللي كتضغط بحال هكا. البريسه. كيجي بحال شكل طاكوس. وكديري معاه الخيار، داك الخيار. كيك بالشوكولا زوينة. زوينة. صاي كيجي زوينة، ناخذوها. هادو بريوات جاهزين، كتمشي غير تقليهم، كنت كناخذهم في رمضان. هادو جاهزين زوينين، غير كتشديهم وكتقليهم، هادو اللي كنت كناخذهم في رمضان. خديت. هذا بحال ال flan زوين. عرفته. هذا زوين هذا. هذا معروف عندنا حتى في المغرب، كناخذوه بزاف. هذا الفرماج الحمر محكوك، كنحتاجو لو بغيت ندير بيتزا. هذا المراعي، هذا هو اللبن اصلا اللي كناخذ، هذا اللبن زوين المراعي، وحتى الحليب ديالهم زوين بزاف. المهم خديت غير صغار حيت la date ديالو قريبه، داكشي علاش. وهذا الحليب بقات لينا دابا غير شي حاجة قليله. غادا ناخذ سباكيتي وناخذ حتى مطيشه، شحال ما بقيت طيبت سباكيتي بمطيشه. ديري في الدقيق وكديري ليه هاد la sauce هادي كيسميوه fried rice، زوين. عندك الملحة صحية بزاف. هذا الخل نغسل به الدجاج الخضر. هذا زوين هذا. طلياني زوين هذا، زيت العود، وكتمشي تصاوبي la sauce blanche. وكديرها مع الدجاج. هذا نجربها معاكم، طيبها معاكم. الخزامه هو زوين باش نسيقو غدا الدار ونجمعوها. هذه ديال الزبل، حاشاكم. وهنا كاينين حتى الماعن. انا قلت نحبس دابا، ما نشري لا ماعن لا والو، حيت اصلا غادا نتحول. بقى ليا غير هاد الشهر، اقل من 15 يوم، ماشي شهر، وغادا نخوي هاد البلاصة اللي انا ساكنة فيها. شوفوا، خديت حتى العشق ديالي، انا كنحماق على هذا، قلت لكم انا كنبغي نفطر به الصباح. شوفوا، وغادا ناخذ حتى هذيك زبدة الفول السوداني، زوينة بزاف. ما عرفتش خالتي اينا وحده زوينه. يكون مهرمش بحال بحال فيه. بحال مهرمش دايرينه هذا القهوه. زوين، هذا هو اللي خديت. خالتي قالت غدا انها غادا تطيب لينا كسكسو ان شاء الله. شوفوا الخضره، عرفتوا شحال انا ما بقيتش كناكل الخضره، ولكن خاصني نبقى ناكل الخضره. قطعية تا هو والخيار، ديري معاه الزرع. نزيدو الربيع، ما نساوش الربيع. انا ما كيعجبنيش نطيب بلا الربيع، خاصني ضروري نبغى نطيب شي حاجة خاصني الربيع. دابا بقى لينا غير الخبز ونمشيو نعبرو. الرومان. أري نشوف، هذا احسن خالتي، ناخذ هذا، ناخذ حتى هذا. غادي نمشيو باش نخلصوا هذا الشيء. سالينا التقضيه ديالنا وغادي نهبطوا لتحت باش غادي نمشيو للدار. صباح الخير. عرفتوا شحال الساعة دابا؟ انا يلاه فقت 2، شي 2:30 دابا. شوفوا الدار، ما ديوش على الدار كاملة مرونة. داكشي علاش قلت لخالتي غوت ليا لا مساعده، حيت هنا المساعدات خاص بزاف، غير 25 درهم ساعه. تجي عندي ساعتين هكاك وتجمع لي الدار، حيت اصلا هنايا الفوطايات مقلوبين، حيت كندخل عندي بوبريس وباقي لحد الان ما لقيتوش. وما تنساوش البنات ال sunscreen ديالكم باش تحافظوا على البشرة ديالكم وما يجيكمش التجاعيد. انا كنصور بلا فلتر بلا والو، شوفوا وجهي. عرفتوا يلا جات عندي البنت اللي غادا تعاوني، قلت لها غير جمع ليا غير الكوزينة والصالون، انا غادا نتكلف بالبيت. عرفتوا راه هبط الماريو كامل باش تودرت لي واحد la carte، خاصني ضروري نقلب عليها نلقاها. جبت السيكان، جبت كلشي باش نقلب عليها. شوفوا، قلت نحول الناموسيه، ندير لها راسها هكا ورجليها هنايا. تبارك الله عليها، والله ما عندي ما نتالها. عرفتوا راه عاونتني بزاف، هي اللي تكلفت ليا بالصالون، كلفت غير بالبيت النعاس. وقلت لها حتى الثلاجة، باقا الثلاجة غادي نردو غير الزربيه ونحطو الطابلات. هذه راه كانوا طابله وحده، وحده كتخشى لتحت وحده الفوق، وانا درتهم بجوج احسن. شوفوا الثلاجة، البارح غير جبت التقضيه خشيتها direct، ما مسحتها ما والو، خشيت التقضيه قلت حتى على اليوم ونقاد داكشي. شوفوا الثلاجة شحال كانت هازه، ما يمكنش راها كتمسح ليا فيها. تبارك الله. هادشي شريت البارح. ليا غنقول لكم تهلاو ليا في روسكم، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم. دابا غادا نمشي نوجد راسي باش غادا نمشي عند خالتي، عارضه عليا كما قلت لكم في الفيديو انها غادا دير كسكسه، حيت اليوم الجمعة، دابا راها 8 ديال العشية وهي طيبت كسكسو وعرضتني. متنساوش خليو ليا في الكومنتات كيف جاكم الفيديو واشنو بغيتوني نصور معاكم كفيديو جديد. فكرت قلت علاش لي ما نديرش معاكم شي story time من ورا ما خديت الباك ومشيت بوحدي سكنت ودرت la fac، وقعوا ليا بزاف ديال القصص، نقدر نعاود لكم شي قصة. واش خليو ليا كومنتات. كنبغيكم بزاف، سلامه.